السلام عليكم طلاب، نكمل شرح محاضرات الأطفال. هاي المحاضرة رقم 18 بشكل عام للفيديوهات وتسلسلهن، وهاي المحاضرة رقم 3 بالنسبة لمحاضرات الدكتور يحيى. تحكي على شنو؟ upper respiratory tract obstruction. إذا صار obstruction بالupper respiratory وبارشيال سوت لنا شيء يسمونه سترايدر، فمحاضرتنا هي سترايدر أو نفسها. ترى السترايدر هو علامة من علامات الupper respiratory tract infection. تمام إن شاء الله. هنا هذا هو عبارة عن كيس سيناريو. من راح نجي نشرح المحاضرة، من نكمل شرح ومن تقرأ المحاضرة راح ترجع على هذا الكيس، راح تشوفه سهل وتحله. تمام، فهذا ما راح احكي بيه هسه نهائيا. زين، هسه اناتومي اوف ذا ابر ريسبيراتوري تراكت. هذا السلايد تستفاد منه اشياء ممكن تجي بالام سي كيو، اشياء مهمة. اضيق منطقة بالابر، حكينا كلنا على ابر ريسبيراتوري. اضيق منطقة بالابر اير هي شنو؟ هي منطقة يسموها سب جلوتيك اريا. سب جلوتيك اريا موجودة بين من؟ بين الترو فوكال كورد. احفظ بين ترو فوكال كورد وبين شنو؟ بين الكريكويد كارتلج. تمام اذا موجوده بتوين ترو فوكال كورد ومنو؟ والكريكويد كارتلج، لا اكثر ولا اقل. اذا نحفظها. زين، الكريكويد كارتلج يقول لك هو موجود جوا ثايرويد كارتلج مقابل سي 6. هاي نعبر هذه صوره يوضح لك هذا الكريكويد كارتلج وهذا الثايرويد كارتلج. زين، هنا شو يقول لك؟ هم معلومات عامه. يقول لك اذا صار اوبستراكشن بالاكسترا ثوراسيك اريا. يعني شنو اكسترا ثوراسيك اريا؟ يعني المنطقه، يعني قبل لا اوصل للتشيست. اكسترا ثوراسيك يعني من الجاجولار نوتش فما فوق، يعني جاجولار نوتش او فوق. تمام هذا ايش راح ينطينا؟ راح ينطينا انسبيراتوري سترايدر. تمام، والانسان من يصير عنده اوبستراكشن يعني انسداد ضيق بتنفس، راح يحاول ياخذ شهيق هواي حتى يوصل الهواء لللنج. اذا راح يصير انسبيريشن اطول من الاكسبيريشن. هاي معلومات عامه. وهاي اذا صار انسبيريشن اكثر من الاكسبيريشن راح يصير نيجاتيف بريشر بال شو اسمه باللنج، وانه بيسوي لنا كومبريشن يزود لنا الحاله. زين وبالتالي كولابس بالاكسترا ثوراسيك، المنطقه اللي مو بها هاي انسداد. هنا الهواء يريد يدخل، هذا صار نيجاتيف بريشر. هاي المنطقه اللي ما وصل الهواء يصير نيجاتيف بريشر، يصير بها كولابس. تمام، وهذا هنا يصير ب اوبستراكشن يعني ما يوصل الهواء. هاي هيك يعني لكم السترايدر. نجي على موضوعنا اليوم نحكي عليه، واكو هواي مواضيع بس اول موضوع هو السترايدر. السترايدر هو شنو؟ انتم اكيد كلكم سامعين به. السترايدر هو harsh high pitch respiratory sound produced by turbulent air flow. هو شنو؟ انا عندي هذا الاير واي، نحكي سوالفه هنا متعودين عليهن. هذا اير واي، اذا صار هنا obstruction بسيط، partial obstruction انسداد بسيط، الهواء بصوره طبيعيه من يجي هنا يعبر الهواء. تمام، يعبر سليم، ما ينطي اي صوت، ينطي صوت بسيط. تمام، بس اذا والله هذا الاير واي وصار هنا اوبستراكشن بسيط، كميه الهواء نفسها راح تجي بس توصل هاي المنطقه راح يصير بيها شنو؟ راح يصير بيها تضيق. فالهواء من يمشي ممر ضيق ايش راح ينطينا؟ راح ينطينا صوت. تمام هو هذا الصوت يسمونه سترايدر، لا اكثر ولا اقل. زين بروديوس باي واتس. قلنا لكم بارشيال اوبستراكشن، لازم اذا توتال اوبستراكشن الانسان راح يموت. اوكي، يعني يختنق. فهو لازم بتتوفر شروط بارشيال اوبستراكشن وبالابر ريسبيراتوري. زين بيا فيسك نسمعها بالانسبيريشن لو بالاكسبيريشن. عاده بالانسبيريشن بالشهيق، بس مرات تصير باي فيسك. نعم، مرات تصير باي فيسك. وهي قلنا شنو السترايدر؟ هي ساين اوف ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. هاي معلومات حكيناها لكم، هاي معلومات هيك يعني قلت احنا نعرفها. الاتيولوجي احنا عندنا شنو؟ عندنا اكيوت سترايدر وعندنا كرونيك سترايدر. نجي نحكي اول شيء على الاكيوت سترايدر. تمام، الاكيوت سترايدر السبب مالته يا اما انفكشيوس، الاسباب مالته اما انفكشيوس يعني انفكشن اكو. شنو ذا الانفكشن اللي يسوي لنا اكيوت سترايدر؟ حفظون خاف ممكن يقول لك all of the following cause acute سترايدر except. اول شيء هو الاكيوت فيرال لارنجايتس، اللارنكس تلتهب نتيجه فيرال انفكشن. او الكروب، سامعين بالكروب اللي هو اللارنجيو تريكيو برونكايتس. تمام او الكروب، او لا والله اكيوت بكتيريال تريكيايتس، تريكيا تلتهب. او ابيجلوتايتس، والابيجلوتايتس هو هذا جدا خطر، جدا خطر. اوكي عاده انا يعني هو الفيرال لارنجايتس هو هذا يعني الاشهر اللي يسوي لنا شنو اكيوت سترايدر بالنسبه للانفكشن. قلنا اكو انفكشن يسوي لنا اكيوت، ممكن لا والله اذر كوز مثل شنو؟ سبازموديك لارنجايتس، هذا يصير نتيجه تحسس، يصير تقلصات باللارنكس يسوي لنا شنو؟ سترايدر.
زين او لارنجيال ديفتيريا تسوي لا باللارنكس يصير اكو انفكشن، بكتيريا انفكشن، يسوي لنا شنو؟ لارنجيال ديفتيريا، يسوي لنا اكيوت سترايدر. او لا والله لارنجيال فورم بادي، او لارنجيو سبازم، او لارنجيال اديما، او لارنجيال كومبريشن. بكل بساطه شكو شيء يسوي كومبريشن على الايروي يسوي لنا سترايدر بالابر ريسبيراتوري. تمام ذن شنو الاكيوت سترايدر؟ اسبابهن يا اما انفكشن او اذر كوز. اوكي هسه عندنا كرونيك سترايدر. الفرق بين الاكيوت والكرونيك شنو؟ الاكيوت والكرونيك فرق بينهم ديوريشن. تمام اكيد الكرونيك سترايدر الديوريشن اكثر من الاكيوت سترايدر. هاي منطقيا. شنو اسباب الكرونيك سترايدر؟ اسبابه يا اما كونجينيتال او شنو اكواير. وين ما شفت كلمه كونجينيتال معناها اكواير. زين الكونجينيتال كوز اوف كرونيك سترايدر شنو هن؟ لارنجيوماليجيا. اللارنجيوماليجيا هاي جدا كومن وذا ماست كومن كوز بشكل عام. ذا ماست كومن كوز اذا جاك طفل صغير وعنده لارنجيوماليجيا وعنده سترايدر وصار له هواي، تخلي في بالك اللارنجيوماليجيا هي كونجنتال ديزيز، يصير ثينينج بالفوكال كورد. تمام يعني واحده تطبق على الثانيه الفوكال كورد اثناء الانسبيريشن. هذا ام سي كيو. وممكن لا والله كونجنتال سب جلوتيك ستينوسيس ايضا يصير تضيق، او تراكيوماليجيا، او لارنجيال ويب، او لارنجيال تيومر سيست او لارنجيال كومبريشن. هذا كلهن كونجنتال ديزيز تسوي لنا شنو؟ تسوي لنا الكرونيك سترايدر. ركزوا على اللارنجيوماليجيا جدا مهمه. ذا ماست كمان كوز. هاي تجي ام سي كيو. اكواير كوز قلنا اكو كونجنتال كوز للكرونيك، واكو هسه شنو؟ اكواير كوز للكرونيك سترايدر. تمام شنو هي؟ ستينوسيس باللارينكس، ستينوسيس بالتراكيا، تيومر باللارينكس، باراليسيس باللارينكس، لارنجيال كومبريشن، اكواير لارنجيال كومبريشن. اكو تيومر يمها يضغط على اللارنكس يسوي لنا سترايدر، لا اكثر ولا اقل. تمام ذني ركزوا عليهن، يعني ممكن يعني لاردين يجي بصيغه ام سي كيو. زين هسه السترايدر هذا راح يصير بجريدات. عندنا 4 جريدات. اول شيء جدا مهمات طبعا، ممكن حتى بالام سي كيو او بالكيس سيناريو يقول لك عندنا جريد 1 سترايدر. جريد 1 سترايدر يسمونه اكزيرشنال سترايدر. هذا الانسان طبيعي، طفل طبيعي، بس يبكي وبس يتحرك وبس يلعب او يسوي اكسرسايز راح يبين عنده سترايدر. تمام فهمنا لي جريد 1 اكزيرشنال سترايدر. بالحركه بالبكي راح يصير شنو؟ الطفل عنده سترايدر. جريد 2 لا والله هو كونتينوس سترايدر. يعني الطفل هو قاعد بدون ما يلعب بدون ما يبكي عنده شنو؟ عنده سترايدر. تمام هذا نقول له الطفل فقط يرتاح. بينما جريد 2 سترايدر هو continuous سترايدر or سترايدر at rest. هو سترايدر presents at rest but without distress and become worse within exercise. يعني هو بالحالة الطبيعية الإنسان قاعد عنده سترايدر ومن يسوي exercise أي راح يزيد السترايدر. ذول إذا كان الطفل عمره أقل من سنة لازم ندخل المستشفى. أوكي إن شاء الله. زين الجريد 3 شنو فيها؟ الجريد 3 اكو البيشنت عنده سترايدر ات ريست طبعا وياها ريتراكشن. شنو ريتراكشن؟ عضلاته تدخل لجوا اثناء الانسبيريشن. اذا هو سترايدر كونتينوس طبعا ات ريست وياها سوبرا ستيرنال اند سوبرا كلافيكال ريتراكشن. تمام يعني عضلات السوبرا ستيرنال فوق الستيرنم، عضلات السوبرا كلافيكال شبيهن ذني راح تكون ريتراكشن تنسحب. اوكي تنسحب لجوا. هاي الجريد 3. علاجهم شنو؟ البيشنت شوفه ريتابل، شوف عنده مشكله بالبريثنج، ذولا لازم كل الكيسات اللي عندهم جريد 3 هو هذا يدخل المستشفى. خاف يقول لك يجيب لك كيس سيناريو واحد قال لك عنده شنو؟ عنده هارش بيتش ساوند ويكون الريتابل، وهذا الساوند ما يقول لك ممكن سترايدر. الساوند ات ريست تمام ويا ريتراكشن، قول هذا والله هذا جريد 3. شنو علاجه؟ قل له دخله بالمستشفى. زين جريد 4 شنو؟ هو سترايدر وذ سيانوسيس. البيشنت هم عنده سترايدر وهم شنو؟ وهم سيانوسيس. هذا شو يحتاج؟ هذا يحتاج ايرجنت هوسبيتاليزيشن ولازم نسوي له شنو؟ لازم نسوي له انتيوبيشن. تمام حتى تحافظ على يعني توقع هو عنده سيانوسيس سترايدر، اذا هذا راح يصير كومبليت اوبستراكشن. زين يفقدون الوعي. ذولا ممكن يعني يدخلون بريسبيراتوري فيلير، فذولا يحتاجون دخول للمستشفيات وارجنت، ولازم يسوي لهم انتيوبيشن. ذولا تمام لازم يحافظون على مجرى الهواء. ذن جريدات ما سترايدر اتمنى مفهومات وبسيطات. انا ما اريد اطول الفيديو صراحه، بس احكي الاشياء المهمه. الجريدات جدا مهمه ركزوا عليها. هسه ذاك فوق السترايدر وقلنا هو سترايدر ساين اوف ريسبيراتوري تراكت انفكشن. متفقين. هسه نجي على الانفكشيوس اوف ذا ابر
airway obstruction. infectious upper airway obstruction شنو معناها؟ يعني الابر airway سواء كان لارينك سواء كان التراكيا، ممكن اي شيء فوق اللارينك التراكيا صار انفكشن هنا، هذا الانفكشن سوى obstruction، لذلك سموه هذا المصطلح infectious upper airway obstruction. انفكشن سوى اوبستراكشن بالابر اي واي. اوكي هنا شو يقول لك؟ يقول لك باستثناء with exception diphtheria and bacterial tracheitis and epiglottitis most common cause of acute infection بالابر اي واي يسوي لنا اوبستراكشن شنو هي؟ فايرال. تمام، هذا خافي جي ام سي كيو. كل الانفكشن بالابر ريسبيراتوري هو شنو؟ هو فايرال باستثناء الديفتيريا والبكتيريال اللي تصيب التراكيا والابيجلوتايتس. واضح ان شاء الله؟ واضح. زين، منو اكثر فيروس يسبب لنا ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن؟ بارا انفلونزا فيروس. هذا يجي ام سي كيو. 75% من الكيسات نلقى عندهم بارا انفلونزا فيروس. تمام. انفلونزا اي، انفلونزا بي يسوي، ادينو يسوي، ريسبيراتوري سنسيشال يسوي. هذا ريسبيراتوري سنسيشال هو بذكركم هو يسوي تريجر للاسماء لا تتذكرون. الانفلونزا اي هو شنو يقول لك؟ هو associated with severe laryngeotracheobronchitis. هاي شنو هاي المصطلح laryngeotracheobronchitis؟ هذا الكروب. تمام، هذا هو مصطلح لازم تحفظونه اسمه العلمي laryngeotracheobronchitis. واضح ان شاء الله. اذا الانسان مصاب بالانفلونزا اي هو بالاطفال ذولا يكونون ممكن يصير عندهم laryngeotracheobronchitis كروب، والكروب راح يكون سيفير. هاي ركزوا عليها. المايكوبلازم نيمونيا رير تسوي لنا حتى لو صار يصير مع الديزيز لا اكثر ولا اقل. كابيديميولوجي عاده الابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن يصير بعمر 3 إلى 5 سنوات، خليها في بالك. واضح اكثر بالميل لو بالفيميل اكيد اكو شغله مو زينه بالميل، يعني الشغلات اللي هي ديزيز. تمام، شكو ديزيز مو زين بالميل، اي الديزيز مو غير شيء. تمام، احنا ان شاء الله زينين. it's the most common in the late fall and winter. يعني وين نشوفه؟ اكيد بالشتاء يزيد الالتهاب الانفكشن مع انفكشن. خوش 15% of patients have strong family history of group. شوف هنا فقرة جدا مهمة. الكروب يعني التيبيكال الكروب اللي هو لارنجيوتراكيوبرونكايتس هو بس تاخذ هيستوري من البيشنت او من ام البيشنت، تقول لها اكو واحد بالعائله صار عنده مثل هاي الحاله، اذا هو من نوصل الكروب نحاكيكم على هاي المعلومه. الكروب بفاميلي هيستوري 15%. زين، ريكرنت ممكن اكو ريكرنت. هاي يقول لك مرات ذول يجي ويا الاسماء ما اسماء الرجيك. هاي معلومات لكم صراحه ما اشوفها يعني كلش مهمه بالامتحان. طبعا روهيج يعني ما اشوفها مهمه بالامتحان. زين، كلينيكال فيتشرز. اول شيء راح نجي نحكي عن الكروب اللي قلنا لكم راح نحكي عليه. الكروب هو شنو؟ هو لارنجيو تراكيو برونكايتس، يعني التهاب باللارنكس والتراكيو والبرونكايتس. واضح ان شاء الله. يقول لك most patients have upper respiratory tract infection، يعني ذني شغلتين. الكروب لازم البيشنت عنده هيستوري اوف upper respiratory tract infection، هذا اولا. اثنين، عنده هيستوري اوف يعني فاميلي هيستوري. البيشنت يجي عنده راينوريا، فارنجايتس، مايلد كف، وياها انه بيصير عنده كروب. تمام، وياها يجي يصير عنده كروب. خوش، فالبيشنت يجي راينوريا، فارنجايتس اند مايلد كف، والنوب لو جريد فيبر طبعا لمده يوم الى يومين قبل لا تظهر الساين والسيبتم مال الكروب. تمام. زين، واحد يقول لي شنو الكروب؟ يعني شنو؟ اذا صار لارنجيوتراكيوبرونكايتس بيشنت راح يجيب سترايدر، يجي اوبستراكشن. تمام، ممكن حتى يوصل سترايدر اوبستراكشن. واضح. الكلينيكال فيتشرز هو مال الكروب شنو؟ اول شيء هاي تحلك الام سي كيو، باركن كف. شلون اجي لكم الله نباح الكلب؟ باركن كف and hoarseness and inspiratory stridor. متفقين. هذا اولا. ثانيا، حتى تحل الكيس سيناريو الفيفر هنا لو جريد فيفر. تمام. يا بطل يقول لي ليش لو جريد فيفر؟ لان هو فايرال انفكشن. تمام، ويكون البيشنت افبرايل. اوكي resolve spontaneously within a week. وهم يا سبع يقول لي ليش؟ لان هو فايرال انفكشن اصلا ما يحتاج انتبايتك. متفقين على هاي الشغله؟ متفقين. ايش وقت الكروب يعني تزداد هاي الحاله السترايدر وما سترايدر؟ بالليل. اوكي، هذا منه ممكن يجي كيس سيناريو عندك التشخيص. والله العظيم يقول لك واحد اجى عنده لو جريد فيفر، قبلها كان عنده راينوريا، فارنجايتس، مايلد كاف. زين، وراها انه بلش عنده شنو؟ سترايدر، والنوب قام من يقح، باركن كاف، هورسنس، ولو جريد فيفر حكينا قلنا لكم، واكثر شيء بالليل، وعنده فاميلي هيستوري. راح تحلف عليه تقول هذا هو لارنجيوتراكيوبرونكايتس اللي هو الكروب. والكروب
تشخيصه طبعا شنو؟ تشخيصه يكون كلينيكالي، نادرا ما نحتاج الى راديولوجيكال، يعني مو روتين نوديهم على اكس راي ما اكس راي. واضح؟ واضح ان شاء الله. هذه المعلومات عندكم ترى البقيه، انا احكي بس الاشياء المهمه. هذا السلايد ايش بيه؟ يكون رايزه ما ادري شنو هنا شو يقول لك؟ rarely the upper airway obstruction progress and accompanied by the increased respiratory rate and nasal flaring. يعني الكروب ما بي nasal flaring اللي هي sign of what? sign of the respiratory distress syndrome. واضح ان شاء الله؟ واضح. بس هنا شو يقول لك؟ يقول لك the child who is hypoxia and cyanotic and pale and obtended need immediate endotracheal intubation. اذا شفت بيشنت انت شخصته كروب او جاك بذيك الاعراض الفوق وعنده هايبوكسيا، خلي في بالك هايبوكسيا وسيانوسيس، قول هذا البيشنت ممكن صار عنده كومبليت اوبستراكشن، لذا قبل تسوي له انتوبيشن. تمام؟ سيف لايف، دير بالك. اوكي ان شاء الله. لاني مكشوف بهن difficult. هنا هي معلومه شو يقول لك؟ شوفوا الكروب هو لارنجيوتريكو برونكايتس، وراح ناخذ موضوع اسمه اكيوت ابيجلوتايتس. من الاخطار اكيوت ابيجلوتايتس ماخذينه بالاي ان تي وشارحه. الابيجلوتايتس مرات ما نقدر نفرقه عن شنو؟ عن التروكو برونكايتس. هاي معلومه لكم، على الرغم انه هو هذا الابيجلوتايتس مور اكيوت اونست ورابد. زين هاي شيء معلومه لكم. ما تحكي كل شيء، والله تو عبالكم معروف الملزمه انه هاي اشياء مهمه، ترى هاي اشياء هي مو كلش مهم ما نشرحها. زين الكروب هو هاي قلت لكم المعلومه، الكروب كلينيكالي دايجنوسيس مرات نحتاج الى نوديهم راديولوجيكال. زين من نوديهم راديولوجيكال راح نشوف، تتذكرون هاي المناره ساين تمام؟ هاي شو اسمها؟ هاي ستيبل ساين. اوكي هاي ستيبل ساين وين نشوفها؟ اذا جتك بالكيس سيناريو او شنو الراديولوجيكال فايندنج بالناس اللي عندهم كروب او لارنجيوتريكو برونكايتس، قل ستيبل ساين. واضح ان شاء الله. وهاي جتنا ام سي كيو بالمحاضرات بالامتحان اي ان تي حسب ما اتذكر. تمام هنا ميبي ابسنس برونكيال كروب، مرات يقول لك هاي ستيبل ساين ممكن ما القاها او مرات موجوده هاي ستيبل ساين مرات موجوده، يعني مو هي مو ديفينيتيف، بس يعني انت اعتبرها انه هي ديفينيتيف، خاف تجيك بالكيس سيناريو. الكروب هنا شلون الفرق بين الكروب والابيجلوتايتس؟ بالاكس راي الابيجلوتايتس تشوف ثم ساين، بينما هنا اشوف ستيبل ساين. تمام ان شاء الله. وطبعا هاي الستيبل ساين او اي راديولوجيكال مانفستيشن نشوفه بالكروب بالاشعه هاي ما تحدد لنا السيفيريتي. واضح ان شاء الله؟ واضح. اهم شيء الايرواي مو كلش. المهم هسه نجي على الموضوع الثاني اللي هو اكيوت ابيجلوتايتس. فوق خذنا الكروب وقلنا لكم هو يجي لو جريد فيفر، يجي مثل نباح الكلاب اجلكم الله. اوكي باكن كف. اوكي هسه نجي على الاكيوت ابيجلوتايتس اللي هو شو اسمه؟ سوبرا جلوتايتس. اكيوت ابيجلوتايتس شنو هو؟ الابيجلوتس يلتهب، وقلنا اذا التهب الابيجلوتايتس راح يؤدي لنا هذا الابيجلوتايتس هنا هو وظيفته الابيجلوتس يسد من انسان ياكل، راح الابيجلوتس يسد المجرى التنفسي حتى ما يدخل الاكل ويساعد البيشنت اسبيريشن. اذا صار بالتهاب فيسد هاي المنطقه، يسد مجرى التنفس مال الانسان. تمام؟ فيجي البيشنت عنده سترايدر سيفي سترايدر لايف ثريتنينج. طبعا خلي في بالك طبعا حاليا يطون للمرضى فاكسين، فما نشوف كلش ابيجلوتايتس. خلوها في بالكم اكيوت ابيجلوتايتس. ذا موست كومن كوز اوف اكيوت ابيجلوتايتس يا هو بكتيريا، شو يسموها هيموفيلس انفلونزا تايب بي. هيموفيلس انفلونزا تايب بي. واضح. هاي هي الكومن كوز اوف ذا ابيجلوتايتس. هاي ام سي كيو. حاليا لين يستخدمون قلنا لكم الفاكسين هيموفيلس انفلونزا فاكسين، قلل الكروب. خوش اكو نذر بكتيريا نسوي؟ نعم، ستريبتوكوكس بايوجين، ستريبتوكوكس نيمونيا، نون تايبل اتش انفلونزا، ستاف اورياس. اوكي الابيديميولوجي نشوف الكروب من 2 إلى 4 سنوات. خوش ممكن ايضا نشوفه بالسنه الاولى، ممكن حتى بعد 7 سنوات نشوفه، بس الرينج اكثر شيء نشوفه بعمره 2 إلى 4 سنوات. هاي تفيد الكيس سينيور اذا جاك طفل عمره 2 3 4 وعنده علامات السترايدر مو كلش والله. المهم مرات يقول لك احنا مو most common presentation of epiglottitis in adults with sore throat. هنا although cases still do occur. يقول لك مو احنا نعطي فاكسين بس لحد الان اكو كيسات تجينا. ليش؟ لان ذولا ما ملقحين
او with other، يعني احنا ننطي فاكسين على الهيموفيلس انفلونزا وقلنا غير بكتيريا هم تسوي، فذنيش البكتيريات الثانويات اللي حكينا عليها ممكن هن يسوون الكروب مو الهيموفيلس انفلونزا، او فاكسين فيلر يعني فاكسين فاشل يعني اكسباير. اوكي كلينيكال فيتشرز اوف كروب ذن جدا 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 مهمات، خلي في بالك هو رير مو كمان. هاي واحده خافيه اللي تشبهك بالام سي كيو، يقول لك regarding to the epiglottitis all of the following true except، فهو يجيب لك ممكن هو كمان لا هو حاليا رير. اوكي characterized by acute، انتبه ذولا جماعه الابيجلوتايتس هم تقول لك دكتور هو كان شويه مسخن فجاه رب اجى شنو اجى يعني صدن ينسد المجرى التنفسي ويصير ازرق وما ادري شنو ويظل سترايدر وهاي، يعني الحاله تجي رابد. اذا هو رابد progressive and potentially life threatening طبعا course of high fever sore throat dyspnea rapid progressive respiratory obstruction. تمام انا بالقلم شخبط تمام. فخلي في بالك انه هي رابد، اذا يجيك بالكيس سيناريو هاي فيفر رابد ديسنيا ورابد ريسبيراتوري ايروي ريسبيراتوري اوبستراكشن، هذا خلي في بالك الكروب. خوش صدن ديفلوب خوش يكون سوالنج توكسيس. يجي الطفل شنو يسبل درولينج، وقلنا لكم ليش يسبل، لان ما يصير درينج للسلايفه. اوكي نستعين بالإي ان تي، اتذكر شرح لكم بالإي ان تي. ويجي البيشنت قاعد بتريبويد بوزيشن، هاي هي تريبويد بوزيشن، لان البيجلوتس بهالحاله هو شنو؟ هالحاله هيك قايل ساد هاي المنطقه ساد منطقه المجرى التنفسي، من ارفع راسي لفوق اريد ارجعها لهنا. تمام يعني حسب الجاذبيه. فتريبويد بوزيشن درولينج sudden onset of the symptom sign، هذا البيشنت يعني شنو عنده ابيجلوتايتس، خصوصا لعمره سنه سنتين 3 سنوات لحد 4 سنوات. واضح لهنا ان شاء الله؟ واضح. ممكن سينوسيس سترايدر ليت فايندينج، انتبه السترايدر بالكروب هي ليت فايندينج، خاف تجيك ام سي كيو ايرلي فايندينج، سترايدر ليت فايندينج. واضح ان شاء الله؟ واضح. الكومبليت اوبستراكشن سببنا الديث. هنا باركن كف ماكو رير، وهذا اللي يفرقها عن شنو؟ عن الكروب. الابيجلوتايتس شنو؟ الابيجلوتايتس هي شنو؟ بيها سترايدر بالبدايه وبيها باركن كف نباح الكلاب. هنا ذني السترايدر تكون ليت بالابيجلوتايتس، وكذلك الباركن كف تكون رير. كاتب لك قايل لك انا ركز خوش. وماكو فاميلي هيستوري، بينما الكروب راجع لكم عندهم فاميلي هيستوري. واضح؟ من نجي نشوف الابيجلوتس راح نشوف اللارج تشيري ريد سوالنج ابيجلوتس، نشوفه شنو؟ نشوفه مثل الكرز، يعني كرز اللون. زين هذين الشغلات يقول لك نهائيا لا تسويهن ويا البيشنت، يعني اللي عندهم ابيجلوتايتس لا تسوي الفليبوتومي تاذي الوريد الفين، ولا دير بالك انترافينوس لاين بليسمنت. خوش حاول تاخذ منهم، حاول تخلي لهم انترافينوس لاين بليسمنت صحيح. وبليسنج ذا تشايلد سوباين. شنو تشايلد سوباين؟ يعني احنا قلنا ذا الطفل لازم يصير بتروبويد بوزيشن، اذا تنيمنت على سوباين بوزيشن هاي انت جاي سوي عمي. زين ودايركت انسبكشن اوف ذا اورال كافيتي شود بي افويد until the airway is secure. يعني دير بالك تسوي لهم شنو؟ دير بالك تسوي لهم لارنجيوسكوب نهائيا، او تفتح تمد السكابيولا وشوف شكو ماكو هنا، تقول هذا بيشنت تجي سترايدر وما ادري شنو، خافك فورا بدي دير بالك تسويها. اذا كان عندك سسبشن هذا ابيجلوتايتس نهائيا لا تسويها، هاي فيتال ميستيك. واضح ان شاء الله؟ واضح. شو يقول لك هنا؟ هاي هم قلجت. شو يقول لك؟ يقول لك if epiglottitis، بس دقيقة. اوكي. If epiglottitis is thought to be possible but not certain in the patients with acute upper respiratory obstruction, the patient may first undergo lateral radiological of the upper airway. شو يقول لك؟ يقول لك اذا انت شاك بهذا البيشنت عنده ابيجلوتايتس لو ما عنده، شاك فيه جاك ساينات وبعدك ما متاكد، شكيت لازم هنا بهالحاله تودي الى شنو؟ راديولوجيكال. علما للنك الاكس راي يسويها لاترال. شو تشوف؟ راح نشوف ثب ساين. تمام اذا قال لك بالكيس هنا سسبشن اوف ابيجلوتايتس نكست ستيب شو تودي؟ راديولوجيكال. تمام راح نشوف شنو؟ ثم ساين. هاي هي ثم ساين. شوفوا شلون الاصبع هنا، هاي علامه تقول لك والله البيشنت عنده شنو؟ عنده ابيجلوتايتس. واضح. نجي على موضوع، هاي هي الثم ساين حكينا عليه. نجي موضوع يسمونه شنو؟ اكيوت انفكشيوس لارنجايتس، يعني اللارنكس يصير بها التهاب لا اكثر ولا اقل، يعني ما بيها اشياء والله كلش مهمه. هي هنا ذا سايت اوف وين يصير؟ هو هذول هم عندهم سترايدر،
يصير سترايدر ولا ما يصير؟ قلنا اي شيء بلا ريسبيراتوري تراك يصير بي انفكشن راح يصير لنا سترايدر. هذا سترايدر بالسبجلوتيك اريا لان هي هاي اضيق منطقه. متفقين عاد تقدرون اقروها بكيفكم معه. هنا ما بيها شيء. نجي على شيء يسمونه سبازموديك كروب. اذا تذكرون قلنا لكم من ضمن الكوز اوف ذا اكيوت سترايدر هو سبازموديك كروب حسب ما اتذكر. سبازموديك كروب هو شنو؟ هو كروب بس مو يعني كوز باي انفكشن، تمام؟ مو فيرال انفكشن. يصير بالاطفال اول شيء عمرهم من سنه 3 سنوات. اولا هو يشبه الكروب اكيوت لارنجيو تراكو برونكايتس، بس اللارنجيو الكروب الصحيحيه شو تكون اكو فايرال انفكشن وهنا اكو فيفر وهناك عندهم فاميلي هيستوري، بينما هنا لا فيفر لا فايرال انفكشن لا فاميلي هيستوري. ركز عليه هاي جدا مهمه. تمام. اذا جاب لك علامات الكروب وقال لك الكروب شنو باركن كف ما باركن كف، وقال لك انه البيشنت نيجاتيف فاميلي هيستوري نيجاتيف فايرال انفكشن يعني نورمال طبيعي، كل الفيزيكال ساين نورمال، خلي في بالك سبازموتيك كروب. شو يصير عندهم؟ اليرجيك تتحسس، هو sudden onset that may be preceded by the mild or moderate coryza and hoarseness. يصير عندهم شنو؟ وخاصه بالليل. the cause هو طبعا ما unknown يعني، بس يقولون بط اليرجيك يعني ممكن دولة يعني السبب قد يكون تحسس ما تحسس. ايش تتميز بباركن كف، نويز انسبيريشن يعني سترايدر اند ريسبيراتوري ديستريس، والبيشنت انوكسيوس اند فرايتند يعني يخاف وقلق، ويوجوالي افبرايبل. افبرايبل. هاي العلامات مال منو؟ هاي الحكيت انت علامات منو انت تقراها هسه؟ علامات شو اسمه؟ علامات الكروب. بس هنا البيشنت عمره سنه لا 3 سنوات وما عنده لا فاميلي هيستوري لا عنده فيفر لا عنده كذا، اوكي، ولا عنده فايرال انفكشن، افكر بالسبازموديك. السبب ممكن يعني غير معروف. هاي الحاله تستمر ايش قد؟ تستمر ساعات ويرجع البيشنت سليم. خوش هنا ما represents more in the allergic reaction due to allergic reaction، بس السبب بشكل عام unknown. ترى خاف يعني هذا الكلام كله ما له علاقه به. زين هسه differential diagnosis يقول لك this four syndrome must be differentiated from one another and from a variety of other entities that can present as upper airway obstruction. يقول لك ذني 4 differential diagnosis يجي البيشنت عنده شنو؟ يجي عنده upper airway obstruction، لازم تفرق بيناتهم. عندك الاول واحد البكتيريا تراكيايتس، التهاب التراكيا ديو تو بكتيريا، تمام؟ ايضا يسوي لنا شنو؟ يسوي لنا سترايدر ابر ايوراي اوبستراكشن، هذا واحد. الثاني يا هي الدفتريك كروب هي ايش يسوي لنا؟ يعني يسوي لنا ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن ويسوي لنا شنو؟ اوبستراكشن ويسوي سترايدر. بس هنا من اشوف يعني افحص البيشنت راح اشوف عندنا اللي يميز الدفتريا شنو؟ جراي وايت ممبرين، اكو يسوي لنا ممبرين جراي وايت، واضح؟ هذا الشيء اللي يميزها. زين او لا والله لا، ميزلز كروب واكو فورن بادي. هذني شنو؟ هذني هن لازم انا افرق بيناتهم. عندنا 4 شغلات، هاي الثالثه هاي الرابعه. خوش هاي بشكل عام يقول لك ترى differential diagnosis. يقول لك extrinsic compression of the airway، اي شيء خارجي يضغط على الأيرواي يسوي لنا شنو؟ يسوي لنا كروب، يسوي لنا سترايدر. قلنا باشا اوبستراكشن مثل ويب، اكو لارنجيال ويب، اكو فاسكولار رينج، اكو هيمنجيوما، اكو سابجلوتيك ستينوسيس، اكو بابلوما. ذني كلهم يسوي لنا كروب، ذني ماخذين بي ان تي بالاطفال. زين انجيو اديما ممكن تيومر اور مالفورميشن ذا لارينكس اند كروب لايك كف اللي نشوفه بايرلي ساين اوف ازمه. هذني شنو؟ هذني كلهن يسووني علامات او ساين اوف ذا ابر ريسبيراتوري تراكت اوبستراكشن. ومرات يشوفوا وين ذول اللي يشربون ماي حار كلش، يشرب شاي حار كلش وينشون، يصير عندهم شنو؟ يصير عندهم ساين تشبه الابيجلوتايتس with the characteristic manifestation of drooling or dysphagia and stridor can also result from accidental ingestion of a very hot liquid. انت لازم تاخذ هيستوري من البيشنت، تمام؟ يقول لك والله هذا ابني شرب ماي حار كلش،
شرب فوحة تمن، شرب كذا شرب كذا. هاي علاماتها يجيك هم يسبل وما يسبل، بس علامات تشبه الابيجلوتايتس، بس السبب معروف. تمام. complication يقول لك 15% complication occur in the 15% of the patients with viral croup. تمام. سأتم complication وانا بغنى عنها الكومبليكيشن. مرات شو يقول لك يصير اتم انفكشن نتيجه شنو؟ نتيجه يعني من another organ او another region صاير بي انفكشن بالميدل اير، يصير انفكشن بالابر ريسبيراتوري، من التيرمال برونكيول، من البولمنري برنكايما يصعد لفوق يسبب لنا ابر ريسبيراتوري تراك اوبستراكشن. واضح ان شاء الله؟ واضح. منو اكثر شيء يسوي التهاب بكتيري فيمن بالتراكي؟ هيش نحكيها بالعربي. الستاف اوريوس ستروبتوكوكس، ستاف اوريوس والستريبتوكوكس ستافيلوكوكس بايوجين. تمام. او اتوقع ستريبتو، هي ستاف اوريوس نعرفها، بس الاس بايوجين ستافيلوكوكس بايوجين او ستريبتوكوكس بايوجين. اذا سمحوا لي اقل الدقيقه دقيقه والله لا اتذكرها، لازم اتذكرها. هاي لا هذن يسوون هذا بيجلوتايتس. ستريبتوكوكس بايوجين والستاف اوريوس. صح قفلت عليها. اللي يسوي لنا بكتيريا تراكيايتس يا هي اللي يسبب بكتيريا انفكشن للتراكيا، عندنا الستاف اوريوس والستريبتوكوكس بايوجين. لان خاف يجيك ام سي كيو. البكتيريا تراكيايتس هنا شنو يميزها؟ باي فيسيك النس، يعني سترايدر بالانسبيريشن والاكسبيريشن. تمام. وتوكسيك، فيري توكسيك. لازم نميز بيناتهم. قلنا عندنا 4 شغلات ديفرنشال دايجنوستس لازم نفرق بيناتهم. اول واحد قلنا هو البكتيريال تراكيايتس، اللي يميزه يكون باي فيسيك النس. خلي فيه بالك، يعني عنده شنو؟ عنده سترايدر بالانسبيريشن وبالاكسبيريشن، واللي يسببه شنو؟ ستاف اوريوس والستريبتوكوكس بايوجين. واضح. ويكون توكسيك، يعني الفيفر هنا يميزها بكتيريال انفكشن. خلي في بالك البكتيريال انفكشن الفيفر مالتها اعلى من الفيرال انفكشن. تمام. هاي بعد هاي فيفر ورسينج ريسبيراتوري ستريس مدري شنو نيمونيا اند سيرفايكال ليمف ادينوباثي اند اوتيتس ميديرير اند مننجايتس اند سيبتيك ارثرايتس، يعني كان يكون. تمام. هنا يقول لك النيمونيا وسيرفايكال انفيدينوباثي مو كلش نشوفن اكثر شيء بمن نشوفن بالفيرال انفكشن. النيمو ميدستاينم اد نيموثوراكس هذا النيموس كمان اذا سويناهم شنو؟ تراكيوستومي. من نسوي تراكيوستومي ممكن نضرب جدار البلورة، او نضرب جدار الميدستاينم، فسرعتهم نيمو ميدستاينم او نيمو ثوراكس. واضح ان شاء الله. هسه نجي على تريتمنت، اخر شيء ان شاء الله ما نطول عليكم. التريتمنت يقول لك معظم العلاجات مال الكروب هو شنو؟ انا لازم احافظ على الاير واي بيتنسي، هي اير واي مانجمنت، وكذلك احافظ على نسبه الاوتو بالجسم. اذا شفت البيشنت عنده هايبوكسيا اكسجين قليل، او اير واي ديفكت بمشكله، هذا لازم اسوي له انتوبيشن ولازم انطي اكسجين. هاي خلوها في بالكم. otherwise يعني كلن حسب السبب. ننطيهم شنو؟ ننطيهم نوبيلايزر راسيميك ابنفرين، وهذا بي انديكيشن. ايش وقت انطي نوبيلايزر؟ خاف يجيكم بالام سي كيو. اولا اذا جا البيشنت عنده مودريت تو سيفير سترايدر ات ريست. 2 possible need for intubation، تشيك بي يحتاج intubation. 3 عنده sign of respiratory distress. 4 عنده hypoxemia. تمام. اذا بيشنت عنده hypoxemia، عنده sign of respiratory distress وعنده possible need، او اذا شكيت بيه يحتاج intubation وعنده severe stridor at rest. اوكي هذا والله تنطي شنو؟ ابنفرين، نوبيلازينفرين. انتبايوتيك دير بالك تنطي نوبيلكروب، لان هو اغلبهم شنو؟ فايرال انفكشن. هاي ميستيك اذا تنطيها. تمام. يقول لك الكومبليكيشن children with croup should be hospitalization. ايش وقت اذا شفت عنده، لانه هوايه طبعا ذني يعني واحد ينتبه عليهن. اذا بروجرس سترايدر يحتاج يدخل مستشفى، اذا سيفير سترايدر اتريست، اذا ريسبيراتوري دايسترس، هايبوكسيميا، ساينوسيس، هايبوكسيميا، ريسبيراتوري دايسترس، سيفير سترايدر، وهذا شنو انديكيشن فور نفسية نوبيلايزر، نعطيهم نوبيلايزر ابنفرين. بعد ساينوسيس، ديبرس بلنتال ستاتس واضحه ترى، بور اول انتيك، بيرزيستنت مودريت كروب سيبتوم and the need for reliable observation. خوش
خوش. هذا كلنا indication for what indication for the hospitalization. حتى ذولا يقول لك persistent moderate croup symptom اللي هي stridor أو retraction at rest without agitation after 4 hours after 1 dose of nebulizer. احنا قلت لك ذول اللي عندهم moderate stridor at rest يحتاجون شنو nebulizer. تمام. إذا وراء 4 ساعات من العلاج اللي انطيتهم ما فات، راح نحولهم على شنو؟ راح نحولهم على يعني ندخلهم المستشفى. تمام. ذا الانديكيشنات يعني باوعولهن ممكن يعني خاف يجينا MCQ شيء، وهن واضحات ترى كلهن خطرات. زين ممكن يجيب لك هو مايل سترايدر. اذا مايل سترايدر ما يحتاج دخول المستشفى. زين هسه الابيجلوتايتس شلون نعالجها؟ الابيجلوتايتس از ذا ميديكال امرجنسي. شنو علاجها؟ خاف يجي كيس سيناريو وات از. عرفت الكيس سيناريو، عرفت التشخيص انه هو شنو ابيجلوتايتس. وات ار ذا نكست ستيب او بيس مانجمنت. انتيوبيشن دائما immediate treatment with artificial airway placed. يحتاجون intubation. واضح. وراها تعطي اكسجين. ابنفرين اند كورتيكوستيرويد ما يفيد بالابيجلوتايتس، خلي في بالك. اوكي هذا كلنا نسويهن يعني اكسجين ورا ما تسوي شنو؟ ورا ما تسوي لهم انتيوبيشن. سيفتراكزون فانكومايسين يحتاجون، نعم، لان هو هذا هيموفيلس انفلونزا الكوز مالته بكتيريا، فنعطيهم انتبايتك هنا. الكروب دير بالك، الكروب ما نعطي انتبايتك، بينما شو صحيح انا الكروب ما نعطي انتبايتك، بينما هنا نعطي انتبايتك بالابيجلوتايتس. واضح انتبايتك لازم تسمع 10 ايام. كيموبروفيلاكسيس ما يحتاج نعطي. انديكيشن فور ريفامبين بروفيلاكسيس، يحتاجون نعطيهم ريفامبين بروفيلاكسيس؟ نعم ممكن. شنو هنا الانديكيشن؟ اولا اذا كان الطفل child within a home بالبيت اصغر من 4 سنوات and incomplete immunization، تقول له اول شيء يجيك هو عمره 4 سنوات، ممكن اني خاف يجينا MCQ طفل عمره 4 سنوات وما ماخذ لقاح هيموفيلس انفلونزا، تمام، توديه للبيت لازم تنطي شنو؟ بروفيلاكسيس ريفامبيسين. يعني انت هذا عالجت الابيجلوتايتس وديته للبيت تخليه على شنو؟ بروفيلاكسيس اللي هو ريفامبيسين 2. طفل اقل من 12 يعني younger than 12 months of age and has not complete primary vaccination series. يقول لك اذا طفل عمره اقل من 12 سنه، اقل من 12 شهر عفوا، ما ماخذ لقاحاته كامله، واذا كان immune compromised patient. 3 ذي الانديكيشنات فور وات؟ فور ريفامبيسين، نفسيتها ريفامبين بروفيلاكسيس. واضح. acute laryngeal swelling، شوف كل swelling خصوصا باللارنكس او الرجيك نعطيه ابنفرين. تمام. ابنفرين يقلل شنو؟ يقلل السويلنج. كورتيكوستيرويد ممكن نعطيهم جماعه اللارنجيال سويلنج. البروجنوسيس كلهن زينات باستثناء الابيجلوتايتس، هو خطر ممكن يصير BDF. الابيجلوتايتس اذا ما عالجناه 9% من المرضى يصيرون بيهم شنو؟ مورتاليتي، وهاي النسبه موجوده. واضح. دير بالك الكومبليكيشن اللي يصير هنا والبروجنوسيس يكون باد بروجنوسيس اذا صارت له كومبليكيشن ما تراكيوستومي. اكو بعض الحالات اللي حكيناها مثل الابيجلوتات الصغيره يحتاجون تراكيوستومي، تمام، فالكومبليكيشن تصير نتيجه تراكيوستومي هو وديه ثمات، او ممكن نتيجه اللارنجيال اوبستراكشن اذا عرفنا الحاله ما عالجناها. زين ان شاء الله. المورتاليتي عفوا 6% اذا الكروب ما عالجنا الابيجلوتايتس ما عالجناها، المورتاليتي 6%. عفوا قلت لكم 9 قلبتها 6% المورتاليتي. خوش. خلاف ذلك اذروايز اذا عالجنا الابيجلوتايتس اصلا اكسلنت بروجنوسيس. اوكي ان شاء الله. الكروب هي شنو؟ اكسلنت بروجنوسيس، لانه فايرال انفكشن يطيب 1 اسبوع قلنا ويطيب. المحاضره هذا شنو؟ هاي برزنتيشن، هاي كيس سيناريو ثاني يعني انتم بتحلوه طلعوا عليه. المحاضره كانت مطوله، حكيت فقط الاشياء اللي مهمه واللي تفيدنا، ممكن ان شاء الله تجي الامتحان. احضر الطالع وبالتوفيق ان شاء الله.